كبيدات ديالي صافي قضيت كاع داكشي اللي خاصني تقضى، تقديت الحمد لله شنو خاصني للدار. شريت الكراسه، شريت داكشي كامل. بالنسبة لداكشي البنات ما جبتوش معايا، غيليفريوه ليا parce que ما عندهمش ال magasin تما. يكون معايا ان شاء الله يا ربي السيمانة الجاية يصيفطوهم ليا، المراية والكراسه ديال الكوزينة وشنو اخر شرينا ليما، وداك الكرسي الباج حتى هو خديناه. ايوا صافي كبيدات، هادشي اللي كاين. وتقديت التقديه كما قلت لكم، درت الغازوال الطوموبيل، ودابا غادي ندخلوا للدار ان شاء الله. الحرارة البنات، وحق الله الحرارة كتعيي بزاف، بغيت البرد. en fait بغيت انا البرد وتكون شميشه، فهمتوني؟ انا احسن وقت عندي هو داك شهر 5، كتبدا تبرد القضية وكتكون الشميشه خارجه، داكشي زويون. دابا راه الموت البنات، دابا راه ما يمكنش، ما يمكنش. وما خديناش la clim كبيدات ديالي، ما خديتش la clim. تنهار الجمعة ان شاء الله نمشيو ناخذوها، مبقاش لي الوقت، سالي حتى لديك 7:30.